صباح الخير، ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا باحسن حال. صباح الهمة والنشاط والروتين زي ما انتوا شايفين كده الجبار ده. طبعا زي ما انتوا شايفين احنا خلصنا كمان، اللهم صل على سيدنا محمد، تفريج العجل امبارح. اللهم اكرم كل من اكرم مسكين يا رب العالمين، واشفي كل مريض، وارحم موتانا وموتى المسلمين جميعا، واشفي مرضانا امين يا رب العالمين. بحبكم في الله، واللي مش عارفني انا سمورة العمدة، ودي قناتي ودول بناتي، دي آلاء بنتي. طبعا زي ما انتوا شايفين كده مستلمة البيت بقى كنيس. طبعا هما جسموا على بعض، هي وسمسمة بنتي الصغيرة. واحدة هتكنس، وواحدة هتكنس والتانية تصورها، والتانية هتمسح، واللي كنست تصورها. طبعا آلاء اختارت الكنيس، وأسماء طبعا بتصور وقاعدة تنكف فيها. واللهم صل على سيدنا محمد. معاهم صاحبتهم كمان، ديت مريم صاحبة آلاء بنتي، طبعا تعتبر زي آلاء بالظبط، على طول معانا هنا في البيت. وربنا يا رب يبارك فيهم جميعا جميعا جميعا. طبعا زي ما انتوا شايفين كده يا حبايبي، اللهم صل على سيدنا محمد. البيت طبعا شلنا كل السجاد اللي فيه، وكل ال اللهم صل على سيدنا محمد، كل الفرشة، عشان خاطر احنا بعتناها المغسلة. للأمانة ما كنتش قادرة أغسل خالص، وبعدين للأمانة كمان البنات كانوا قالوا يا ماما سيبيها احنا هنغسلهم، بس ما لقيناش في مكان نغسل فيه السجاد. تمام. قلت لهم لا، ما فيش مكان، وطبعا الدنيا عايزة مية كتير، والسجاد كان فعلا متوسخ بجد. طبعا اللي رايح واللي داخل واللي طالع بقى، الأيام اللي فاتت ديت أيام ما كنا بنوزع الصدقات. وكده ربنا يا رب يوسع عليكم جميعا. كان الكل داخل طالع داخل طالع، فما فيش حد فيه نظام كده، ولا فيش اي اهتمام. طبعا هنا مريم كانت بتكنس بير السلم، ربنا يكرمك يا مريم يا رب، ويسعدك يا حبيبتي. طبعا دي اسماء بنتي، دخلت اول ما دخلت على الحمام. هي طبعا استلمت بقى بعد آلاء، وطبعا آلاء مسكت التليفون. وزي ما انتوا شايفين كده، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. البنات حبايب، وطبعا البنات يا حبايبي ربنا يرزق كل مشتاق، ويا رب العالمين يهدي كل البنات يا رب العالمين. طبعا البنات نعمة وفضل ورزق، وتأكدوا ان ربنا بيبعت رزقهم. عمره ما ربنا بيسيب كده الحياة كده بدون ان هي تكون موزونة. اللهم صل على سيدنا محمد. طبعا يا حبايبي اللهم صل عليك يا نبي. للناس اللايك ما ينساش لو سمحتم، فضلا منكم وليس امرا. طبعا يا حبايبي اللي قادر ان هو يتصدق باي شيء. احنا طبعا دخلنا كل سنة وانتم، كل عام وانتم بخير، اسفة، كل عام وانتم بخير. دخلنا كده على رمضان اهون، كلها يوم واحد وخلاص رمضان هيبقى. كل عام وانتم بخير. اللي حابب يطلع شنطة رمضان، اللي حابب يفرح أطفال بهدوم العيد، طبعا يا ريت إن هو طبعا ما يبخلش. وطبعا ديت حاجة طبعا حاجة جميلة جدا إن الإنسان يكون ربنا مديله ويعطي غيره. أي حد عايز يتواصل عشان يبعت هدوم العيد، يبعت شنط رمضان، هحط رقمي على التعليق المثبت بإذن الله. يبعت ليا أو لسمسمة أختي، عادي أي حد، احنا اتنين واحد، وإن شاء الله الحاجة بتوصل لأصحابها وبتوصل في محلها بإذن الله تعالى. طبعا هنا سمسمة مسكت البيت بقى كده، رشت مية بمعطر، وخدت البيت معاها ايه شطف كده زي ما انتوا شايفين يا حبايبي. اللهم صل على سيدنا محمد. طبعا آلاء بقى هي وأسماء مشكلتهم في موضوع الايه التصوير ده. كل شوية طب انا طالعة حلوة، طب انا طالعة انتوا فاهمين انتوا البنات. اللهم صل عليك يا رسول الله. وطبعا اسماء بنتي على فكره ضحكيه جدا، للي بيقول اسماء بتزعل ومكشره. لا، اسماء مش مكشره، اسماء ضحكيه جدا جدا، بتحب الضحك، لكن بتيجي قدام الكاميرا او بتكون خجلانه جدا، وما بتعرفش تضحك، غير ان هي بتكون متجيده، عامله زي اللي مش عارف يتكلم مش عارف يتحرك. انتوا فاهميني. اما هي ضحكيه. بالنسبه للشغل هي شاطره جدا جدا، لكن بتيجي قدام الكاميرا يعني انتوا فاهمين ايه. هي اسماء حدانا مش جريئة زي آلية بصراحة. أسماء عندنا طيبة جدا جدا، و جوطة تاكل عشاها زي ما بيقولوا. اللهم صل عليك يا رسول الله. زي ما انتوا شايفين كده، انا دخلت بقى على المطبخ. الكلام ده كان تاني يوم الصبح بقى يا حبايبي بصراحة. البنات روجوا البيت بالليل ومسحوا وظبطوا، وخلاص بقى انا كنت خلاص يعني فصلت فنمت بقى.
اللهم صل عليك يا رسول الله. رحت تاني يوم السوق، جبت زي ما انتوا شايفين كده خس، وجبت بوظة الحبيب، وجبت سمك، ورجعت. ما عملتش اكتر من كده، ما كنتش قادرة اروح اصلا بصراحة. وبعدين قلت اقوم اجيب سمك عشان نطبخه النهارده. وكمان الخس ده شيء اساسي عندي، الخس لازم اكل خس. زي ما انتوا شايفين كده انا نصرت كل الخس. طبعا تقدري تعمليه محشي، لكن انا بصراحه الكل ما عادش مشجعني على الاكل خالص. عندنا اسماء عايزه تعمل دايت. لا طبعا الرفيعه دي كمان رخرة عايزه تعمل لي دايت، وتقول لي لا مش عارفه ايه. المهم محدش مشجعني. كنت مخرطه لي للفراخ يا حبايبي زي ما انتوا شايفين كده، وحطيته في الكيس مع رغيف عيش، وهحطه للفرختين باذن الله. طبعا ده اسماء وراجع قاعدين يعملوا قلوب قدام الكاميرا. اللهم صل عليك يا رسول الله. الحنفيه اتكسرت في الوقت ده. قاعده اقول لهم شايفين حتى الحنفيه مش عاجبها اوضاعكم، انا بصور ولا انتوا بتعملوا جروب قدام الكاميرا؟ يقولوا ايه يا ماما احنا بنحللك الفيديو. طبعا اللي متابع معايا هنا كده يقول لي ايه رايكم في الموقف اللي حصل ده. طبعا سبت الحنفيه بقى مكسوره كده، وقعدت ان انا اظبط انضف الخس واغسله. طبعا انا لازم اغسل الخس تحت الميه الجاريه، وبفتح الخس وبفتح الاعواد بتاعته وبغسله كويس جدا جدا جدا. تمام. واللهم صل على سيدنا محمد. بعد كده برجع اجيب حاجه وبنقع فيها الخس تاني، بحيث ان هو اي ميكروبات اي حاجه يا حبايبي بصراحه يعني تنزل عنه، تراب ينزل عنه اي حاجه. بس انا طول ما انا بغسل في الخس زي ما انتوا شايفين كده بقعد القط بقى خس واكل، وطبعا مش ببقى رحمه نفسي خالص. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. زي ما انتوا شايفين كده كانت الرخامة في هنا كده حتة كنا حطانها على الرخامة، طبعا اتكسرت. وطبعا خلصنا كده اللي ورانا ورحنا انا وابو حبيب نشوف الزينة. تعالوا تابعوا معايا. كنت في الوقت ده انا بصور لسمسمة اختي، بصور لها الفوانيس وكل الحاجات دي، وبقول لها ايه رأيك، طب تاخدي ده طب تاخدي ده، لان هي في اليوم ده ما كانتش قادرة تطلع. فقلت لها انا هعرض لك الحاجة واسعارها، وانت فكري شوفي هتاخدي ايه وابقي. لو مش هتيجي انا ابعتها لك او اشتريها لك، لو انت هتيجي يبقى انت هتنجي بنفسك. طبعا المحل مليان هدايا، وكل عام وانتم بخير. وطبعا كان نفسي اسيب لكم الصوت بتاعه، كان مشغل بقى حاجات رمضان، اهلا رمضان والكلام اللي انتوا عارفينه ده الجميل جدا. بس الاسعار بصراحه غاليه غاليه يا حبايبي. انا للامانه ما جبتش غير الفانوس اللي هو الحديد ده، هوريهولكم ان شاء الله في الفيديو الجاي باذن الله مع تعليق الزينه في البيت وفي الشارع زي ما انتوا شايفين كده. اللهم صل على سيدنا محمد. الحاجات جميله بس اسعارها غاليه. فانا للامانه كانت سمسمه بتقول لي هاتي الراجل شيال البلح ده اللي هو التمثال ده. بصراحه سالت عليه لقيته يا حبايبي ب150 جنيه. قلت لا ما يستاهلش ان انا اجيبه عشان احط فيه بلحتين. طب والطبق ماله، انا هحطه في الطبق. طبعا فرحنا ابو حبيب وجبنا له هدوم. تابعوا معايا الفيديو بصوته. بحبكم. السلام عليكم، ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا باحسن حال. بحبكم جدا جدا. ازيكم؟ وحشتوني. كل عام وانتم بخير، ورب يا رب كده كل الايام تكون سعيده وهنا وفرح وسرور، وكل عام وانتم بخير. طبعا تعالوا كده نشوف المتسلل اللي معانا. يا ست انا مش عايز اصور الحاجات دي، الحاجات ديت بفلوس. طبعا احنا رحنا النهارده كده ان شاء الله باذن الله تعالى. طلعنا انا وابو حبيب نجيب طلب، وبعدين ما لقيناش الطلب بصراحه. وابو حبيب بقى قاعد كل شويه يقول ايه مش عندي هدوم يا ستي، وانت يا ستي مش جبت لي هدوم من زمان. انتوا فاهمين انتوا الحركات دي، والصيف داخل علينا والروايات اللي انتوا عارفينها. المهم قلت له طيب تعالى نجيب لك ايه غيرين كده، وبعد كده بقى ربنا يفرجها. وفعلا رحنا جبنا الهدوم، والحمد لله والشكر لله. في القرشين توكلوا على الله اتصرفوا. رب الكريم يا حبايبي معانا الفيديو. تعالوا نشوف احنا جبنا لابو حبيب ايه وفرحناه. تعالوا كده ربنا يفرح قلوبكم. طبعا انا حبيت اشبر بخاطر زوجي وافرحه زي ما بفرح اولادي بالظبط. تمام. تعالوا كده نشوف احنا جبنا ايه لابو حبيب. ورينا كده يا ابو حبيب. بسم الله ما شاء الله. طبعا ده اول قميص. طبعا ده مش هقطعه. لا هتمشي بيه، امال الناس هتعرف ازاي ان هو جديد يعني؟ لا سيبك كده. ايوه تسيبها كده. ودي برضه هسيبها كده. طبعا جبنا اللون الكشمير، وطبعا هو خامه، وطبعا اللون الزيتي ده خامه تانية. تمام. اللون الزيتي ده لكرة، مش كده يا ابو حبيب؟ ايوه لكرة. واللون الكشمير طبعا خامه تانية. جبنا لهم برضو كل واحد بنطلون. تمام. معانا هنا بنطلون وطبعا ده هتفضل كده. ايوه اكيد، امال ايه يا ابني، لازم تمشي.
نعلقها في ايه؟ ما هنعلقها بقى وانت ماشي. معانا كمان اللون ده، طبعا ده لون ازرق كحلي، جينز اصلي، وده كمان اللون ده مختلف، هو ما عندوش اللون ده برضو، فجبنا له اللونين. وبعدين البنطلون ده يا حبايبي بيمشي عليه اي حاجه زي ما انتم شايفين كده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اللي ناس اللايك يرجع يحط لنا اللايك الجميل كده، وربنا يجبر خواطركم جميعا. هات يا ابو حبيب كده ورينا الهدوم بقى اللي هي الايه البيتي. طبعا احنا جبنا دول كده خروج يا حبايبي ان شاء الله لاي ظروف ما يعني. تمام. واللهم صل على النبي. جبنا له بقى برضو طقمين بيتي كده ركبناهم على بعض. البناطيل دي هي يعني لوحدها، البنطلون لوحده اهو، وبعدين احنا بنركب عليه التيشيرتات. جبنا منهم 3 الوان نفس الموديل يعني، لان لما بتاخدي 3 الوان من نفس الموديل ده بيتخصم عليكي 75 جنيه. لكن لو انت شكلتي موديلات تانية يعني بالتالي ان انت بتاخدي كل حاجه بسعرها. فطبعا انا ولا عمري انا لازم اوفر ال 75 جنيه. طبعا جبت ال3 نفس الموديل بس لون اسمر ورصاصي وفريني غامق. وبعدين حلوين يا حبايبي، هو موديل ولا مش موديل كله بناطيل، والمهم الواحد يتستر وخلاص. ربنا يسترنا تحت الارض وفوق الارض ويوم العرض عليك. طبعا جبنا لابو حبيب التيشيرت ده زي ما انتم شايفين. افرد التيشيرت احنا مش شفناه، فين افرد كده البادجه بتاعتك. هنشوف الموضوع ده بعدين. التيشيرت طبعا جميل برضو، والجمشه بتاعته حلوه جدا. تمام. انا اخترت له برضو اللون ده، اللون المستردة ده كان عاجبني جدا، جبته له مختلف كده. حبينا بقى نغير في الالوان يا حبايبي. كل سنه وانتم طيبين، كل عام وانتم طيبين، عشان قلنا كل سنه ديت مش مستحبه. كل عام وانتم بخير. طبعا ده خروج برضو مع البنطلون الجينز. دي بقى كل ده اعلام دي ولا دي حاجات بتاعت الكوره باين ولا ايه؟ اصلا شكلك شكل رياضي سبحان الله، شكلك شكل رياضي. طبعا كمان جبنا اللون ده، كان لون جميل جدا برضو. وطبعا ابو حبيب كان معترض عليه عشان اللياجه، قلت برضو انا هجيبه عشان ايه خاطر يبقى جميل. طبعا بسم الله ما شاء الله. تمام. دي احنا جبنا له الهدوم. وطبعا بقى قاعد يقول لي عايز خاتم عايز خاتم. أيوة. تمام. تعالوا بقى اوريكم الخاتم. ايه يعني الخاتم ايه يعني 1400 جنيه على رايك اهو. ايه المشكله يعني؟ الخاتم اهو يا حبايبي بسم الله ما شاء الله. وطبعا ده مش فضه، دي بلاتين، ده بلاتين مش فضه. تمام. لكن ده فضه، ده فضه. طبعا يا حبايبي زي ما قلت لكم الخاتم ده بلاتين. هو بصراحه كان نفسه يجيب واحد فضه، بس طبعا لقينا قلت له لا ما معيش فلوس، هو الموجود ده هتاخد البلاتين ب 100 جنيه. حلو جو رضا ونعمه وفضل. ربنا يكرمك بقى ونجيب لك خاتم فضه بقى في اي وقت ما. طبعا ارجو ان انتوا تستمتعوا معانا بالفيديو، تابعوا معانا الفيديو وان شاء الله الفيديو يعجبكم. ما تنسوش اللايك، وبحبكم في الله. السلام عليكم.